Coucou les filles، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاع اليوم. Donc في la vidéo هذه تاع اليوم جيت باش نوريكم ماشي cabas تاع voyage، ماشي حاجة تاع اسمو كيما الاسم l'indique وكيما شفتوها en avant vidéo، la valise اللي ديت فيها كامل المكياج تاعي. Bien sûr سحقيتو pour une raison spéciale، وحبيت par exemple ندير لكم هاد la vidéo. بلا كاينين بنات حيرحلوا من بلاصة لبلاصه وما عرفوش كيش يدوا المكياج تاعهم، بلا كاينين لا مسافرين وحابين يدوا كاع المكياج تاعهم، ودرتو plus exactement في une valise اللي تطلع à main، معناتها تطلع معاكم في l'avion هكا باش t'éviter ويتكسروا لكم ولا يتفسدوا لكم les make-up تاعكم. Donc sans plus attendre نبداو في la vidéo. اذا حبيت تعرفوا كاع واش كاين داخلها تبعوا la vidéo. Donc la valise جاية هكذا، فيها deux compartiments، واحد منا وواحد منا. كي تتفتح تولي بهاد الشكل هدايا كيما راكم تشوفوا فيها هنا. Donc عندي هذه تاع Révolution نحطها دائما هنا من الفوق ونغلق عليها parce que vraiment ما لقيتلهاش بلاصة مع كاع واش كاين. Donc حنحطها هيك، ومن بعد عندي هنا في هاد la sacoche هذه اللي هنايا كنت درت، نوريها لكم، كنت درت لداخل les pinceaux، هي شغل filet درت فيه les pinceaux منها باش نشوف les pinceaux تاعي. هنا درتهم des pinceaux تاع le teint، bien sûr باش ندير بهم blush، contouring، fond de teint et tout. ومنها درت les pinceaux صغار تاع المكياج تاع العينين. Voilà، ومن بعد نبداو لكم le compartiment الاولاني تاع هاد الجهة اللي جاي هكذا sous هاد la forme. Donc هكذايا كيما راكم تشوفوا ديت vraiment كلش. ديت هذا le pack تاعي تاع les MAC اللي كنت درت le même en concours. ان شاء الله اللي ربحاتو ان شاء الله تكون استفدت منه وراهي تستعملو. Donc انا عندي le même كنت ديتو معايا parce que نحب نغاردي هكا في la boîte collector تاعو. Le même تانيك pour la gagnante هذا اللي دات NYX، ان شاء الله تكون استفدت منه. Bon انا اللي استعملت تاعي، voilà، ونحب نغارديه دائما في la boîte تاعو. Voilà، وهنايا عندي les cotons تاوعي درتهم هنا في هاد les petits paniers هادوما اللي كنت شريتهم عند سلطانه تي دي زاد. تكتبوا انستغرام تاعها سلطانه تي دي زاد ولا page فيسبوك، تبيع هادوما 160 الف، يجوا فيهم 6 ولا 8 les pochettes. Vraiment elles sont très pratiques وبزاف utiles les voyages تاعكم. هادية هنا كنت درت هنا كامل les fonds de teint، les bases، les blushs، les highlighters، tout ce qui est teint، si on peut dire ça comme ça. Donc البنات الا كنتو حابين détailler لكم كل حاجة واش درت فيها نديرها لكم ان شاء الله في فيديو، خلوا لي en commentaire نديرو لكم في فيديو وحده. هذه ال deuxième كنت درت فيها تانيك les highlighters، quelques produits teint تانيك، عندي quelques rouges à lèvres تاع MAC des éditions limitées. هذه كنت شريت فيها des produits وخبيت la boîte، كنت درت فيها كامل les rouges à lèvres تاوعي. هاملي كيفاش درتهم كامل هنايا هكذا. Je suis sûre que ما يصرى لهم والو وما يتبحروليش ولا يتزربعوا لي داخل la valise. وهذه c'est une pochette اللي كنت درت فيها كامل les pinceaux تاوعي، خليتهم هنا لداخل. Donc هذا كان فيما يخص ال compartiment الاولاني. دوك نروحو لل deuxième compartiment. في le deuxième compartiment كيما راكو تشوفوا درت mes Huda Beauty اللي نخدم بهم بزاف، toujours في ال filet اللي راهو هنايا. عند la même chose، les mêmes pochettes عاودوا ولاوهم ليك تاع سلطاناتي دي زاد، كاين هكذا تانيك صغار. Donc هنايا البنات كاين كاع les palettes تاوعي تاع هدى، تاع Révolution، تاع Too Faced، تاع Tarte، كامل هنا تاع Urban Decay، كامل les palettes تاوعي. Bien sûr نعاود نذكركم الا كنتو حابين bien sûr تشوفوا les palettes ولا نديطاي لكم chaque pochette واش فيها، خلوا لي en commentaire. Donc هنا كنت درت les كامل les stylos تاعي، ça veut dire crayon eyeliner، feutre، crayon pour les yeux، pour les lèvres et tout. هنا. كنت حطيت quelques poudres اللي نسحقهم et quelques blushs aussi. هنا c'est des pinceaux aussi اللي كنت شريتهم، جبتهم تاني معايا. وهذه bien sûr دوك تقولوا c'est la brosse lissante. هي انا كنت شريت la brosse lissante mais gardيت la boîte تاعها، ونوري لكم واش كاين داخل la boîte. C'est كامل les lipsticks تاوعي تاع كايلي، تاع Too Faced، هذا تاع Too Faced، عندي les NYX، عندي les Forever 52 كاملين bien sûr. لو كان détaillerهم لكم la vidéo هذه ما راحش تخلص. Donc voilà هاوليك واش كان فيها la valise. كي تغلقوها ولا كي تحلوها تشوفوها une vue d'ensemble. Donc voilà هكا la valise complète تتغلق، تطلع même معاكم bagage à main، ما يصرى لهم والو، يvoyagيو en toute sérénité. ان شاء الله la vidéo تكون عجبتكم. Bien sûr الا حبيتو d'autres vidéos من هذا النوع هذا ما تنساوش تقولوا لي وتخلوه لي en commentaire. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لها like، abonnez-vous في la chaîne باش يوصلكم جديد، activيو هذيك la petite cloche باش تكونوا les premiers اللي تعرفوا بلي حطيتي nouvelle vidéo. ان شاء الله le nouveau plan تاع التصوير والاضاءة تكون عجبتكم parce que غيرتهم. لهنا نقول لكم تهلاو في روحتكم وفي الناس تحبوهم، وسلام.